إرهاب من نوع آخر يحصد أرواحا بشرية ولا يفرق بين كبير وصغير وشيخ وشاب وامرأة ورجل. هي حوادث الطرقات التي أضحت أرقامها مفزعة في تونس وتخلف أضرارا مادية ومعنوية وسلوكات هنا وهناك وتجاوزات قاتلة وعدم احترام للأولوية، ناهيك عن عدم الاكتراث بإشارات المرور. والله بكل صراحة السياقة في تونس ولات فوضى كبيرة ياسر. نسبة القطرة ولات بصفة مهولة، كثرت في تونس. علاش؟ على التسيب، على الفوضى، عدم الاحترام الأولوية. ما يطبق الأولوية أخويا وقانون الطرقات وقت اللي يجي ويركب معاه الانجنيور ويعدي البرمي، هنا فوا خذا البرمي ينسى كل شيء. وأن يؤكد أشرف اليحيوي عضو المكتب التنفيذي للجمعية التونسية للوقاية من حوادث الطرقات تطور هذه الأرقام مقارنة بإحصائيات سابقة، مشيرا إلى غياب استراتيجية وطنية للوقاية من حوادث الطرقات. للأسف كونه ما ثماش ردع وزجر على الطرقات. نلقاو سنويا هنالك أكثر من 8000 حادث مرور بدني يؤدي إلى أكثر من 1334 قتيل وأكثر من 10000 جريح. التعويضات عن حوادث الطرقات كذلك في العشرية الفارطة 2011-2021 أكثر من 6 مليار دينار. مراد جويني رئيس مصلحة الاتصال المروري في المرصد الوطني للسلامة المرورية لا ينفي وجود أرقام مفزعة لضحايا الطريق، مؤكدا أن الصدارة لهذه الحوادث هي الإفراط في السرعة ثم السهو وعدم الانتباه. فحوادث الدراجات النارية بداية من أول السنة سجلنا 1014 قتيل من جراء عديد الحوادث، وبطبيعة الحال خلفت لنا عديد الجرحى. إذا كان باش يكون هناك الجانب التوعوي والجانب التحسيسي، في المقابل هناك الجانب الزجري حتى معناها نقلل من ضحايا حوادث الطرقات. وسط هذه الأرقام يؤكد اليحيوي أن منظمة الصحة العالمية تطعن في مصداقية الأرقام المقدمة، وذلك لغياب سجل وطني لضحايا حوادث المرور. للأسف منظمة الصحة العالمية قاعدة تطعن معناها في الإحصائيات الرسمية لضحايا حوادث المرور في تونس. من ذلك أنه سنة 2019 اعتبرت أنه في إحصائياتنا الرسمية هنالك 1150 قتيل سنة 2019، لكن إحصائيات منظمة الصحة العالمية تقول عكس هذا وتعتبر أن الرقم أكثر من 2000 قتيل. منظمة الصحة العالمية عمرها ما شكت في إحصائيات وزارة الداخلية اللي هي متمثلة في المرصد الوطني لسلامة المرور، بل هي تعتمدها في بعض الأحيان في عديد الدراسات وكذلك عديد المسوحات اللي قاعدين نقوم فيها مع بعضنا، قاعدين ننسق مع وزارة الصحة وكذلك ننسق مع هياكل التأمين حول معناها مزيد تجسيد الإحصائيات من خلال الرقمنة متاع سجل الوفيات. وإن اختلفت الأرقام وتباينت المواقف، فإن جميع الأطراف تؤكد أن ما تشهد تونس من حوادث طرقات مفزعة للغاية وجب معها اتخاذ التدابير والإجراءات اللازمة.